نشوف. بسم الله. تمام، برافو، نزلت الحرارة. هلا بقى بدنا ناخد الدواء، طعمته على الفريز، مو انتي بتحبي الفريز؟ تقبريني ما أحلاكي. يلا يا بطلي، افتحي تمك. برافو، ان شاء الله في العافية. انتي طيبة أوي يا طنط. إننا محكومون بالأمل. قال المبدع الراحل سعد الله ونوس، وأنا رح أرجع أقولها اليوم ورح أرجع عيدها كل يوم. الأمل بكل شيء، الأمل إنه بعد كل ليل في صبح وشمس جديدة، الأمل يلي بيخلينا نقوم بعد كل كبوة ونبتسم بعد كل دمعة، واللي بيخلينا نرجع نحب من جديد بعد كل صدمة عاطفية. الأمل هو الحياة، ومن دونه نحن بنكون شبه عايشين. إننا محكومون بالأمل. صباح الخير. أنا آسفة بس كنت عم بسمع أختي سارة على الإذاعة، ما انتبهت لك. ايه المذيعة الظريفة أختي.